كريم إن شاء الله، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة. إن شاء الله اليوم راح أبلش بشابتر جديد وهو شابتر الداتا أناليسيس. طبعا هذا الشابتر اللي هو الشابتر اللي قبل الأخير، إحنا زي ما حكينا ستاندرد إنه 2 شابترز فيرست، 2 شابترز سكند، و 3 شابترز فاينل. إحنا هذا ثاني شابتر بمادة الفاينل. طبعا إحنا أخذنا كويزين أونلاين، ورح نحتاج إنه نأخذ كويز ثالث أونلاين بالإضافة. خلال هذا الأسبوع رح نعمل محاضرة إن شاء الله حتى نناقش فيها كيف رح نوزع العلامات إنها تكون من 50 علامة معكم. بالإضافة ل1 assignments رح نشوف بلكي أعطيناكم another assignment في الأسبوع القادم حتى تعطينا على مجال إنه يكون في عندنا شيء نكمل فيه ال 50 علامة. Anyway, let's start directly with this part. طبعا أنا بقسم الشابتر لتو بارتس. طبعا إنه المادة شوي تبعتنا المادة ساعتين، والمادة بتختلف إنه just only اقرأ السلايدات تفهمها بشكل بسيط، وبالأخير بتجيب فيها علامة كثير كويسة. هاي شغلة. الشغلة الثانية اللي أركز عليها إنه ما بحاول أشرح كل شيء هنا، فهي بتعتمد على الحفظ أكثر، فبحاول أوضح بعض المفاهيم الرئيسية في هذا البارت. also لازم تعرف لي شباب انه كان في عندنا جزء كبير من العلامات كانت تعتمد على البرزنتيشنز ولا something، وعباره عن اليوزر انتر اكشن. ما هي لازم يكون في عندنا انتر اكشن بينك وبين ديفايس او سيستمز او داتا، او تعمل وات ابلاي داتا كولكشنز تكنيكس ان براكتس، بس هذا ما صار معنا نظرا للظروف الحاليه. ماشي، نبلش مع بعض نكمل مع هذا الشابتر. طبعا انا الستاندر عندي اني انا بنزل المحاضرات 2 بارتس مع بعض. البارت الاولاني راح اشرح فيه نص الشابتر هذا، راح نزله ان شاء الله في خلال الاسبوع. راح ننزل الشابتر الثاني ان شاء الله، انه ما بيجي الاسبوع القادم الا احنا مخلصين كل الماده. anyway طبعا للتذكير بالنسبه لهذا البارت، انا كنت منزل سلايدات شوي قديمه ما كانش عليها ابديت، فانا عملت عمليه الابديت هنا، فاخر فيرجن واخر نسخه من هذا السلايدات هي موجوده على الاسبوع هذا. فاي واحد قرأ على السلايدات القديمه فسكبت، وخلينا نركز على هذا البارت، فهون اوضح واسهل وابسط من البارتس القديمه. ماشي. الداتا اناليسيس، ليش احنا بنحتاج الداتا اناليسيس؟ خلينا ندخل مباشره على الداتا اناليسيس، ما بدي احكي فيها كثير. لاحظ كيف السلايدز او الاتش سي اي ماشي معنا. اول 2 شابترز حكينا برنسبلز وكونسبتس وماشي ميثودز حطيناها، وجايد لاينز انه كيف شو لازم البرودكت يحقق حتى يكون سكسس، وحكينا انه عمليه انفولفمنت لليوزر في اول ستيبس واول ستيبس في الداتا ديزاين. ماشي. طبعا حكينا حتى افهم اليوزر، يو ماست اندرستاند اليوزر كوركتلي. تو اندرستاند اليوزر كوركتلي لازم افهم هذا اليوزر. كيف لازم افهم اليوزر؟ لازم شباب اني اعمل انفولفمنت لليوزر في كل ستيبس معي. ماشي. وحكينا اول خطوه هي الداتا اناليسيس، داتا جاذرينج، اني انا اجمع داتا. حكينا كيف بدي اجمع داتا بشكل صحيح من اليوزر. حكينا اخذنا 3 طرق رئيسيه، عباره عن الكونسبشوال انكويري، الكونتكشوال انكويري. ماشي. بعدين اخذنا اللي هي عباره عن السيرفي، بعدين اخذنا الانترفيو. ماشي، الانترفيوز بشكل عام، وعرفنا اشكالهم، وعرفنا من خلالهم لو كنا احنا شغالين بالماده بالعملي كان اخذنا طريقتين وخلينا الطلاب. we have something wrong here. yes نكمل. سوري كأنه فصل something wrong. anyway فكان لازم نعمل براكتس ل 1 or 2 ميثودز مع كلها، ونطلع نشوف البرزنتيشنز مع الطلاب ونشوف البنفيتس منها بشكل افضل. لسه الظروف حكمت علينا. So you have collected the data from all qualitative research you have been doing. ده خدناه. طبعا نلاحظ انه في عندنا نوعين من الداتا collected داتا. ماشي. يس اللي هي qualitative data و quantitative data، وهدول راح اركز عليهم برضه التركيز. شو الفرق بين الكواليتيف داتا؟ احنا حكينا الداتا اللي انا بجمعها من الكونتكشوال انكويري او من السيرفي او من الانترفيوز هي تعتبر كواليتيف داتا. اذا بتعتمد على الكواليتي، ماشي، ما بتعتمد على الكوانتيتي، على كميات. ماشي، لانه هي بالاخير based on meeting, based on speech, based on answering questions, based on collected data, based on observations في الكونتكشوال انكويري. anyway فهذول كلياتهم بيعتمدوا على لحظه، انا لسه حكيت على الاوبزرفيشن، فهذول ال3 طرق القديمه. طب وات از ذا نكست ستيب بعد الداتا اناليسيس؟ وهي احنا سالناها سؤال سابقا، ودائما انا بجيب اسالها
بعد ما اجمع الداتا شو الخطوه الثانيه؟ بعد ما انا جمعت الداتا از ا تيم، انا رحت عملت الكونتكشوال انكويري وجمعت الداتا كلياتها في ديفرنت تابز اوف داتا، في عندنا ريكورد، في عندنا فيديوز، في عندنا اوديوز، في عندنا داتا اناليسيز، وفي عندنا عفوا مش داتا اناليسيز، في عندنا نوتس، وفي عندنا سبيتش، وفي عندنا سكتشات، وفي عندنا سيرفي انسرنج كويستشنز، وفي عندنا انترفيوز واسئله تجاوب عليها. طب وات از ذا نكست ستيب؟ اذا النكست ستيب دائما اللي هو ستارت في الداتا اناليسيز. طبعا المقصود في عندنا نوعين من الداتا اللي هي النكست ستيب، داتا اناليسيز وداتا انتربريتيشنز. شو الفرق بين الداتا اناليسيز والداتا انتربريتيشنز؟ طبعا لاحظ زمان يعني احنا اول ما دخلنا الكمبيوتر كان يحكي لك انه الكمبيوتر بيقوم بعمليه تحويل الداتا لا انفورميشن، ومن انفورميشن لنولج، يعني هي برضه نفس الشيء هون. وطبعا هذا الشيء هسه بركزوا عليه العالم كلياته، وهو انتقل من عمليه الداتا اناليسيز للداتا ساينس، الداتا انتربريتيشن. الداتا اناليسيز انا اتمت باي ريسيرشرز تو سمرايز ذا داتا. اذا الهدف الاساسي انا الداتا عندي كثير كبيره، اني شو لازم اعملها مانجابل فورمز، اصغرها واعملها بشكل ابسط، ابسط الداتا، اعمل الخص الداتا. ماشي. طبعا اكثر مثال تقدر تفهمه في هذا المجال لما يكون انت اعطيك النوتس تاعونك او اعطيك الصلاة بقول لك لخصهم. ماشي. او انت قاعد بتقرا من الكتاب، انت قاعد بتلخص الكتاب، دائما بتقرا عشان تقرا للامتحان. ماشي. وطبعا راح تشوف انه من اكثر الطرق التراديشنال اللي بيستخدموها في عمليه اللي هي الداتا سمرايز للداتا، اللي هي راح ناخذها هون تيماتيك اناليسيز، اللي هي طريقه اللي هي الهايلايت، اللي انا زي ما بسوي هون. عادة زمان الأغلب شو كان يقرأ وهو يقرأ لما يشوف شيء مفيد، شيء كذا مين بوينتس، نقطة لازم يعملها، كان يعملها هايلايت عشان لما يرجع يقرأ الكتاب يرجع عليها، لأن هاي الكي بوينت، مين بوينت، هاي سمري لسمثينج. ماشي. إذا الداتا أناليسيز اللي هي نفسها سمرايز الداتا، أي الداتا have been collected from what previous methods. ديفرنس عن الميثودز، كل ميثودز لها ديفرنت ويز تو انالايز الداتا، وهي بتختلف من طريقه لطريقه، انا مش راح نركز عليها. طبعا بيجي واحد بيحكي هون راح ناخذ كل طرق الداتا اناليسيس، طبعا اكشوالي نو. ماشي. احنا ما بنقدر ناخذ كل طرق الداتا اناليسيس، لانه الداتا اناليسيس از داتا اناليسيس اند داتا انتربريتيشنز اللي هو النكست ستيب هو يعتبر ميجرز هسه وهوت توبكس في العالم. اذا احنا بنعرفه از داتا ساينس، يعني داتا انجينيرنج، وفي عندنا داتا اناليسيس. الداتا اناليسيس هو الداتا ساينس ساينتست، هو عالم الداتا ساينس. ماشي. طبعا احنا في تخصص سي اي اس في عندنا اللي هو الماستر ديجري في الداتا ساينس، وباخذوا ميثودز، وباخذوا داتا مايننج، وباخذوا داتا اناليسيس، وداتا وير هاوسنج، وباخذوا الديب ليرنينج والماشين ليرنينج، وبتعاملوا مع الداتا وكيف بيطلعوا الداتا ويحللوا الداتا. طبعا هذا عالم كثير كبير وبيحتاج انك تفهمه. والانترستنج فيه طبعا هي بيحتاج شويه statistics، بيحتاج لينير الجبرا، بيحتاج ميثودز كثيره. بس anyway لا احنا خلينا بالسكوب تبعنا سمبل نعطيك فكره عن الداتا اناليسيس كيف بتكون. طبعا النقطه الثانيه في هذا الشيء هو الداتا انتربريتيشنز. الداتا انتربريتيشن لا هنا لا انا حللت الداتا، طيب شو بدي اعمل فيها؟ اللي عباره اذا عملت درايف ا مينينج اني اشتق درايف ا مينينج فروم ذا داتا. اذا هي احنا حكينا عمليه الداتا هنا لا جنريتنج نيو داتا، اذا داتا اناليسيس حتى اطلع نيو داتا، اعمل ماشي اعرف مثلا something ما كانش موجود، اوجد انفورميشن موجوده، اوجد ريليشن شيب بين الداتا. طبعا هسه في الداتا ساينتست كثير ناس صار يعني كل شغلهم مع الداتا سيت، انا كيف بدي اشتغل؟ ماشي. يعني كيف بدي اطلع هاي الاحصائيات اللي بتيجي عن الستاتستكس والنيو انفورميشنز عن مثلا كورونا هسه، يعني من الاحصائيات اللي بيقول لك انه مثلا انه بصيب الرجال اكثر ما بصيب النساء. ماشي. طب منين جابوها؟ من المصابين والداتا اناليسيز اللي تمت عليهم، وعمليه الانتربريتيشن اللي تمت. ماشي. الفئات العمريه اللي بتموت مثلا. ماشي. مش جست النهايه، اذا عمليه انه اشتقاق لنا. ففي عندنا نوعين شباب من انالايز الداتا، اللي هي اندكتيف كونتنت وديدكتيف اناليسيس. اندكتيف اناليسيس وديدكتيف اناليسيس. طبعا هذول اللي حكينا. اندكتيف هي عمليه جنريتنج للثيوري. ثيوري هي هون ثيوري جنريتنج. طبعا شو يعني ثيوري جنريتنج؟ اني انا اطلع داتا جديده. ماشي. اما الديدكتيف هي عباره عن ثيوري تيستينج. الديدكتيف هون شباب ثيوري وات؟ ثيوري تيستينج للثيوري.
طبعا احنا ما لسه انه يكون في عندنا ثيوري وفي عندنا داتا طلعت جديده هاو تو تيست انه this is valid or invalid correct or correct او الكوركتنس لها. وطبعا مره بتيجي تحكي انه اون اوف صار في عندنا ليفل للكوركتنس. ماشي. inductive analysis we generate themes. طبعا احنا هون النقطه اللي راح نحكيها هي themes احنا راح نسميها as a code not writing a code lines of code and use team to create theories narratives and draw conclusions. يعني مثلا اكيد الفيكتيمز تبع الوورز الضحايا الحرب اكيد راح يكون في عندنا كره لكل السولجرز بشكل عام. اذا احنا ان جنرال هذا الاشتقاقات وهذا اللي احنا بنحكيه اللي هي جنريتنج ثيوري جنريتنج احنا بنسميه ثيماتيك اناليسيس وراح نركز عليه في هذا الشابتر. كيف احنا بنشتغل بالثيماتيك اناليسيس؟ احنا اول كونسبت راح ناخذه او اول ميثود هي عمليه الكودينج. والمقصود شباب بالكودينج هون مش writing a code line of code if statement or no it's not like this. الكودينج هون اني اعطي نيمينج اعطي تايتلينج اعطي تاج لا chunk of data. يعني اجي مثلا انا لما اجي عملت مقابله بيني وبين السوبرفايزر حكى كثير مسجلتهم اجي احكي انه هذا اجي اضللهم اعطيهم ايش؟ تايتل اعطيهم رولز اعطيهم كاركترستكس اعطيهم اوبجكتس. هذا بنسميه كودينج. إذا what is the coding? The coding is the process of going through the data and coming up with categories and meanings. إذا أجي أحكي هذا بيحكي عن الكاركترستكس، أجي أحكي هذا بيحكي عن الرول الدور. ماشي. إذا أعطيه نيم لا مين لداتا. ماشي. إذا بعيدها كمان مرة is the process of going through the data and coming up with the categories and meaning, themes, ideas and etc. باي ديفولت هدول الستبس 1 2 3 4 كثير مهمات. coding lets you make sense of data analysis your data how. يعني شو بفيدنا الكودينج؟ بفيدنا الكودينج اول شيء reduce the data to a manageable form. يعني ماشي ما احنا حكينا احنا الهدف من الداتا اناليسيس تعمل سمرايز للداتا. يعني يكون عندنا داتا كثير كبيره انا قاعد بصغر هاي الداتا فبختصر الداتا. في كثير شغلات بعملها في كثير راح اعملها اجنور. يعني كثير من الداتا يعني ممكن يكون نص الداتا او اكثر. هاي دراسات مختلفه اللي راح تعملها ديفولت اجنور لها. allows for systematic retrieval. ماشي. at a later stage for further comparisons and analysis. طبعا بضلك تسترجع فيها الداتا في different iteratives موجود. make it easier to identify any patterns that ماشي deserve attention or require further investigation. طبعا هو بيميزك انه هذا الشيء اللي لما تيجي الداتا بتعرف وين انك راح تروح goes deep في اي جزء من هذول الداتا. also can help you generate a general theory. وهذا الهدف الاساسي منه. احنا مش راح نركز فيه كثير الطرق الموجوده. من البيسك فيرجنز يوز فور كورس ووركس الكواليتيف اناليسيس. طبعا الكواليتيف داتا وليس كوانتيتيف داتا وهسه في نكست ستار راح اشرح لك الفرق بيناتهم. Basic version used for coursework identify the main themes و-identify critical issues. طبعا لاحظ في الادفانس فيتشر في عندنا thematic analysis. طبعا احنا بناخذها في ابسط فيرجن منها في ابسط حالة منها. فمش راح نركز على كل هذول الالجوريثمز والميثودز that is used to data for qualitative data analysis. ماشي. طبعا لاحظ احنا ركزنا انه في عندنا quantitative data and qualitative data. شو الفرق بين الquantitative data والqualitative data؟ as we will see that the quantitative data based on the quantity اللي هي الكميات وفاعلها. اذا it is easy to represent as a number. لاحظ اما qualitative data no it is other type of data it is not easy to represent it or counted as a number like the word and the media. شو الميديا المقصود فيها؟ الايمجز الفيديوز الريكوردز and so. ماشي. some examples measurements of speed. ماشي. size and temperatures مثلا السايز والتمبريتشر. severe response to on attitude and intentions. record of volcanoes eruptions مثلا. يعني هذول لاحظ هذول كلياتهم تعتمد على القياسات وعلى الاحصائيات. ماشي. اما الكواليتيف داتا مثلا الانترفيو نوتس راح اكتفي بهذا المثال. اذا كل النوتس اللي انا كتبتها على الانترفيو هي عباره عن ووردز ممكن تكون ميديا وممكن تكون ريكوردينج. طبعا it is not easy to represent it as a number so it's not a quantitative data it's a qualitative data. انا ما بعدهاش بعدد الاحرف ولا بعدد الكلمات ولا شو من الكلمات الاساسيه. فعمليه الداتا اناليسيس for qualitative data is more difficult than in quantitative data. طبعا بالكوانتيتيف داتا في اشياء كثير داتا اناليسيس كثير صعبه فيها بتحتاج اللي هي statistics باك جراوند.
anyway ميثود عمليه descriptive statistics هي لاحظ كلياته معتمد على الاحصائيات. inferential statistics quantitative data analysis هاي الميثود اللي احنا بنستخدمها. ماشي. يا ديسكفري طبعا احنا هنا في عمليه الثيماتيك اناليسيس احنا بنستخدم في الكواليتيف داتا as a method to represent the quantitative او to analyze the quantitative data. We use different things to search like users. If you want to search for a user as an example you search for roles like users. الجول الهدف من اليوزر كاركترز الشخصيات. الكونتكست الفيزيكال سوشيال تكنيكالز يس جولز كونسترينتس اند سو كلها داتا analysis. ماشي. This slide will summarize the previous things we discussed before. Quantitative data versus qualitative data. Quantitative data using لاحظ typically using number or clearly defined categories أشياء واضحة. On the other hand الداتا quantitative data لاحظ هنا الداتا that cannot be trivially measured in a way that produce a number. صعب انك تيجي تعملها او تطلع لك اياها as a number. example عليها time measurements activity order. yes interview focus group كلها تلاحظ الانترفيوز والفوكس جروبينج والسيرفي والكونتكشوال انكويري كلها as a method of quantitative data. easier version ابسط حاله للكوانتيتيف داتا هي counting things عدهم عشان هيك من اعطيتك اكزامبل السابق انه مش عدد الكلمات. easy version is identifying themes or topics. yeah. وطبعا ابسط حالاتها اللي احنا هنشتغل عليها themes or topics. themes or topics اللي احنا بنحكي عنهم هون عباره عن give it what a specific code نعطيهم كود. statistics harder versions grounded theory and quantitative coding هو طبعا هذا outside of this scope او that اللي باشلر ديجري يعني انت مش هتقدر تاخذه في الا اذا كان التخصص هو داتا اناليسيس. بيسك ميثود عمليه. انا هون بدي اورجيك اكزامبل يمكن هذا الاكزامبل مش راح يكون مطلوب منك ابدا في الامتحان ولا انك تقراه بس عمليه اورجيك اياه. طبعا هي السورتنج والسيفتنج. السورتنج ترتيب الاشياء مع بعضها. ترتيب الاشياء. لاحظ انه انا ببدا بداتا عندي داتا مجموعه نوتس ووردز ماشي answering for interview questions data collected from data analysis methods اللي اخذناها سابقا. انا شو بعمل عمليه هنا بقسمها ماشي بعدين ببدا افرز فيها واقسم الداتا حتى ايضا اطلع في different iterative حتى اعمل هي summarize وان collected جروب وكل جروب له وات thematic analysis له coding له title له objective and so on. ماشي. ريبيت هاي الستبس حتى نخلص. ماشي. اذا الكودز that's what we mean are tags or label. لاحظ tags عنوان label اسم ماشي for assigning صح assigning units of the meanings ماشي to a descriptive or inferential information عفوا compiled during the study. Codes are usually attached to a chunk of varying size. طبعا اكيد وهي النقطه الاساسيه. المقصود في chunk هنا مجموعه. يعني انت ممكن مرات انت تقرا مثلا تخيل معي انك قاعد تقرا كتاب وتلخص فيه ماشي فممكن تيجي على باراجراف 3 لاينز ممكن تطلع فيها 2 كودينج او 2 نيمز او 2 مين اوبجكتيفز 2 مين سنتنسز زي ما بيحكوها. يعني ممكن تيجي لباراجراف كثير كبيره تطلعها او تلخصها بكلمه او كلمتين وممكن تيجي كمان لمجموعه باراجراف تعملها اجنور ما فيهاش اي اي نيو نوتس انه عملها فبتعملها اجنور لهذا الباب. words phrases sentences or the whole paragraph ممكن تكون كلمه واحده في او مجموعه كلمه او مجموعه كلمات ممكن تكون phrases يا ممكن تكون جمل وممكن تكون الباراجراف كلها ما بقدر اختصر فيها فهاي الفكره الموجوده منها. example الرولز وبريديفاين سكيما ما بديش اياها. طيب الكودينج طبعا في عندنا اكثر من طريقه. اول طريقه عمليه الكودينج بعدين الميموينج بعدين الانتجريتيف دايجرامز طبعا يكون في عندنا رسم بريزنتنج شارتس للداتا. طبعا هذا في الميمو جاي من المذكرات الداخليه يعني لاحظ انه الاشياء اللي بدك اياها بشغله بسيطه وداخليه. يا هسه راح اورجيك اكزامبل. طبعا هذا الاكزامبل اللي حكيت عنه. لاحظ از ان اكزامبل طلع شو بحكي لك فوق انت هو عباره عن 3 انترفيوز ان ذا كونسلتنت براكتس. طبعا شباب عندنا هون شو في عندنا A اليس هي اجاباته B البيس هذا اجابه وتشارج هذا اجاباته.
طبعا anyway هاي الاشياء اللي حكاها انا بعد ما عملت لها سمري وحكينا الاشياء. طبعا بعد اجابات I am a consultant I hate Fridays. طبعا احنا الفرايدي بس عشان فكره للتذكير، احنا هون بنحكي مع الاجانب، الفرايدي بيكون اخر يعني زي الخميس، لان الخميس هم عندهم الجمعه بيخلصوا والسبت الاحد عندهم يعني للتذكير. طبعا لاحظ شو اجى عمل رقم جينا لهي رقمناهم. المرحله ما بدي امشي وتحفظ بس مشاهم بشكل سريع. اجى بالاولى اعطاهم كود، اعطاهم اسماء ورموز ورتبهم على الفابيتيكال اوردر. لاحظ سي بعدين اي بعدين اي بعدين اول شيء اي بي اي سي and so on alphabetical order if you see this. ماشي. طبعا how ماشي he gives this to this numbers B3. شو يعني B3 لو جينا علينا حكينا this is A this is B this is C B3 this is 3 3 هاي B3 يعني الجواب الثالث ل B clients expects to be built on time. ماشي. هي طبعا هاي ب 11 لو اورجيك اياها ب 11 كات اوف هي ب 11 ماشي انسو. ماشي. هسه صار يدور على الكلمات المفتاحيه، انا ما بديش كلياتها هنا، فقسمهم لثلاث اقسام. القسم الاول اللي هو باللون الازرق اللي هي الرول الدور this is a consultant اللي هي بنسمي الكونسلتنت، هذول اللي ظهر معنا كاشيرز اذا في عندنا 3 رولز. جول هدف، new business build time on to client yes, minimize and build consultant time yes and so on. quality accurate هذول بعض الكلمات الاساسيه. بعد هيك على another word experiences issues قسمهم وجمعهم فطلع معهم بهذا التفصيل. شو بالاخير جمعهم؟ بالاخير من حيث الرول هو طلع في عندك برنسبل يس كونسلتنت كاشير كونسلتنتس طلع معهم جول بالتايم اللي دفع الفواتير في التايم، دونت وست تايم ريكوايرمنت تايملينس accuracy completeness ماشي سبيد فلكسبيليتي والايشوز اللي عملت ريجستر سلو اني بلازمنت يعني غير ضابط. هدول بعض الايشوز فطلع هدول وحدد الاكيورسي انه مين حددهم حتى طلع معهم هدول الاشياء الاساسيه. ماشي. وبالاخير طلع في ريكومنديشنز وسمري لكل النتائج اللي عملها، فهذا مثال طبعا هو مش راح يكون موجود معنا. بنيجي لبعض التولز بشيء ان جنرال للداتا اناليسيس في ابسط حالاتها شباب، في عندنا لاحظوا هذول مروا معنا وانا حكيت لكم اياها في بدايه المحاضره في هذا البارت انه ممكن يكون في عندنا عمليه الداتا اناليسيس. شو هو؟ اني انا بعمل احنا بنعرفهم هذول اللي هي كثير من الطلاب اللي بتشوفهم قاعدين بقراوا بحطوا احنا بنسميه ستيكي نوتس اللي النوتس اللاصقه اللي بيكون فيها بالاصفر اللي بتلخص فقرات وبتحط عليها. طبعا هاي وحتى هاي موجوده في خاصيه في الويندوز او الماركرز او الهايلايت. طبعا اللي بيشتغلوا في الكمبيوتر شوي اذا بيشتغلوا بروجرام مثلا بالاكسل ممكن يستخدموا عمليه الفلتر ماشي ويصيروا سيرش للداتا. اولسو في عمليه الوورد اذا بدك تعمل عمليه الفيوينج والريفيوينج للداتا. طبعا هذول البروجرام فحكينا في اصعب حالات انه توصل لمين؟ للداتا دايجرامز وعمل كونكشن بيناتهم، تعمل لاين تو سيبريت الداتا انتو ديفرنت جروبس. طبعا هذا اصعب حالات من انواع الداتا. يس هذول فور فري يس ماشي. طبعا ما بديش اكبر الفيديو كثير بس طلع في حكي كثير شوي، دقات ياخذ معي 10 دقائق فقط. anyway احنا ان شاء الله لازم بهذا اذا بتسمع الفيديو انه هذا الاسبوع لازم نحدد محاضره للقاء مع بعض. ان شاء الله راح اجمعكم حتى ان نشوف شو في راح نعمل وناخذ الاستفسارات عن هذا الموضوع. ماشي. يعطيكم العافيه جميعا، رمضان كريم وينعاد عليكم بالصحه والسلامه. بسجل اليوم اول يوم رمضان يوم الجمعه. طبعا ضلك تابع الاي ليرنينج. اذا بدك اي ملاحظه اسالني شوي، انا شوي مش شاد عليكم زي المواد الثانيه لان الماده تعتمد على الفهم وهي ساعتين مش 3 ساعات. ماشي. جود لك للجميع ويعطيكم الف عافيه ورحمه الله.